اهلا الغزالات، السلام عليكم، اهلا وسهلا. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحة؟ كنتمنى ان شاء الله الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، تكونوا بخير، تكونوا بصحيحتكم يا ربي امين. المهم الغزالات ديالي، قبل ما ندوزو للفيديو ديالنا نقول لك اختي ما تبخليش عليا بواحد ال like. يلا البنات، راه ملي كتنساو ليا ال like بزاف البنات اللي كينساوه، ما تنساوش ليا ال like ديالكم البنات. تشجيعات اختي ديالكم، تشجيعات اختي باش نطلع عليكم. راه ملي كنشوف اللايكات بزاف راكم كتحفزوني وكتشجعوني، ولا يخليكم عليا الغزالات. فيديو اليوم بغيت لكم مع الصباح اختي، راكم عارفين الحداقه وشكون في حالي، تخرج توصل وليداتها وكترجع للدار direct. ضروري البنات، انا ما الا لا كان السوق، النهار اللي كيكون السوق خصكم كتنوض بكري، كنوض نجمع الدار ونجمع فراشي، وبعض المرات نجفف عاد كنخرج. اما اختكم باش نخلي الدار مرونة ونمشي ندور ونخليها، ممنوع ممنوع عليا ما نقدش. ايوا هنا اختي صافي رجعت، راكم عارفين معايا با، جيت وجدت الفطور، فطر. ايوا دزت هنايا اختي كنجمع الدار وندور عليها باش لكم على الله التجفاف، ما عرفتش اختي اللي فيه شي حاجة راه ما تحيدش. صافي هنا الغزالات غندوز ندوز جفاف ناشف، لان ضروري واخا كاين البرد كنحل، ضروري كنحل وكنحاول نحل جهة وجهه لا، لان كسنة وكيبقاو البيبان كيبقاو يتخابطوا عليا. صافي الغزالات غنكمل اختي المسيح ديال الدار صافي، وغندوز نشارك معكم الغديوه ديال نهيرت اليوم، وعاد غنشارك معكم اختي هذا السيروم البنات، السيروم اللي كتسولون عليه الاخوات اللي عندهم الكلف وباغيين يداويو وجههم. البنات غنشارك معكم الطريقة كيفاش كندير ليه حاليا، راه زوين البنات، واللي بغات بحكا وجهها يتنقى ليها، اللي عندها بحكا الكلف القديم البنات، راه هذاك السيروم زوين، راه زوين البنات، انا ما عمري نستغنى عليه، لانه يكون تا هو من السيرومات المفضلين عندي. صافي اختي كيف ما شفتوا البنات، درت على الصالون بيتي، درت على الصالون بيت البنات، ودرت على الحمامات، هاد الحمام كيدوزو ليه بناتي، دزت هو البنات كيف ما شفتوا، دزت نضيتو. وغندوز اختي نعطر الدار شوية، نشعل الشميعات باش نخليو ريحه زوينة، وغندوز نشارك معكم الغديوه. صافي دابا من بعد ما حليت وتنفسات الدار والبيت ديالي حتى هو دخل البرد، صافي اختي غندوز هنا نسد. صافي اختي من بعد ما جمعت نقيت الدويره، سست الزريبيات كيف ما شفتوا الغزالات، وكانت اختي الله على راحة. دابا الراحة النفسية اختي، الراحة النفسية ملي كندوز بحكا ونطول من هن حتى لهن كتبان ليا الدنيا نقية، الحمامات نقيين. والمهم راه غير مسحتهم اليوم مسحه خفيفة، ما درتش ليهم جافيل وهذه، لانهم déjà البارح درت ليهم حكه ديال البارح. غندوز دابا نشارك معكم واحد الشليضه، رديت الغدا اليوم، درت لحم الراس البنات déjà رديتو، درت شليضه ديال هذه ديال البسطينه، منها تاكل منها حكيمة، واخا حكيمة راه كتجي مغديه. هنا البنات غنشارك معكم واحد الشليضه كتجي واعرة البنات، هذه تقدري ديريها بالصلصه البيضاء، غير انا با ما عندوش معاها غنديرها عادية. هنا عندي البنات الخص عندي هنايا جوج انواع ديال الخص، راه يبان لكم جوج انواع ديال الخص مقطعات، وعندي هنا البسباس كيف ما كتشوفوا الغزالات، البسباس حتى هو الا قطعته على هاد الطريقة هذه. عندي l'avocat اللي عصرت عليها الحامض، يعني ما غنديرش الحامض حيت عصرته عليها باش ما تكحالش ليا البوطه، sinon غيتسمع الصوت. هنا عندي هنا البصله حمراء، غتبان لكم بصله حمراء البنات، الخيار شفتوا البنات. بغيتو ديروا مطيشه، الا كانت عندكم هذيك مطيشه كتجي معاها مطيشه ديك صغيرة هي اللي كتجي معاها. وعندي هنايا البروكولي البنات اللي سلقتو وباباتو باش ماشي تسلق بزاف. صافي غندير عليها اختي البزار، وغندير عليها اختي زيت الزيتون. وغندير عليها مليحة. إن كان عندكم الزيتون الكحل ديروه، انا راه غير اللي كتجي مع الزيتون الكحل ومطيشه هذيك tomate cerise هذيك صغيرة pomodorini. صافي وغنخلطها. البنات تقدروا ديروا مايونيز فيها كيف قلت لكم، ديروا الصلصه البيضاء الا كان عندكم يوغورت مسوس وهذه. غير انا على حساب، ولكن راه كتجي خطيرة، كتجي زوينة. انتم الغزالات. صحية واعرة بحق تقدميها واعرة. وجدت هذه البنات، النص غندير فيه هذا ندير فيه الفونكي، والنص خليته بلاش لان ما عندوش مع الفونكي. كنحاول شليطه هادي كتجي زوينة، هي كتجي واعرة واعرة. قلبوا لحيمه الراس وانتم معايا. ها المريقه اختي، شفتوا؟ ها انت اختي المريقه ديالي جات خيطره. صافي نتوما الشليطات صويبرين يوم ماضيه معانا. زالات رجعت معاكم. بما انني هاد الزكا غندوز نكمل مع البنات، بما انني ما زديتش معكم فيديو غندوز نشارك معاكم العناية بالوجه ديالي البنات. هذه اللي عندي مداومه عندي، ما كنعكسش على وجهي، ما بقيتش كنعكز عليه بحال ولا نخلي الكريم ديال الشمس ولا ونعس بيه. واخا انا ما كنديرش شي ماكياج يعني اللي باش نحيدو، انا كندير غير بوماده ديال الشمس اللي déjà شاركتها معكم. كندير هذه الغزالات، هذه كتبين البشرة كيف ما هي، ما فيها لا fond de teint لا والو، يعني النعاس. صافي من بعد ما غسلت وجهي مزيان مزيان بهاد الصابونيه، حاولت ما نلوحش كارطونه وما بقاش فيها بزاف. ها هي البنات شفتوا، خليت الكارطونه باش نوريها لكم حيت بزاف الناس كيسولوني كنصيفطوني بحال كيقوليها لينا. حاولت المهم ما نلوحهاش. صافي دابا عندي هاد الماء هذا ديال نفس الماركة ديال السيروم اللي كنت déjà شاركته معكم. هذا البنات الا كانت البشرة ديالك حساسة بزاف بزاف، هذا كديرو كتخليه 5 دقائق، 5 دقائق البنات وكتغسلي وجهك. انا لا، المهم بشرتي الحمد لله واخا هكاك مبقاتش، والله الا البنات مبقاتش ليا حساسة، الحمد لله كنحس بها في تحسن، يعني البشرة ديالي كنحس بها في تحسن. كندير اختي هاد الماء هذا وكنمسح به الوجه ديالي، ماشي كنمسح به، راه بحال كنديرو الوجه ديالي، راه كنحس به دابا كنخليه في الوجه ديالي حتى كينشف منه. هانتوما البنات صافي، وكنخلي الوجه ديالي حتى ينشف. صافي وغندوز دابا غندوز ندير هاد السيروم، ندوز ندير هاد السيروم. المهم لان البشرة ديالي انا كنديرو غير في التصبغات اللي عندي في الوجه ديالي، ما كنديروش في وجهي كامل، لان وجهي كنت في الاول كنديرو في وجهي كامل، دابا لا، دابا ما عنديش مشكل. غندوز نديرو غير في التصبغات، البلايص اللي عندي فيهم تصبغات. المهم عندي واحد شوية هنا، شفتوا البنات، وعندي واحد شوية هنا كنديرو واحد شوية، كنديرو في البلايص اللي كيبانوا لي فيهم التصبغات. صافي ما كنديروش وجهي كامل حيت وجهي ما فيش تصبغات كامل، غير شي بلايص، والحمد لله راه ما بقاوش. ها نتوما هاد شفتوا السيروم دابا راه عام وانا كندير شاركته معاكم، يعني راه زوين اللي عندها بحال وجهها كحل وفيه الكلف. راه كاينين شي اخوات اللي وجههم كيرسلوا ليا وجههم مساكن راه حالتهم، وكاين البنات اللي رحموا لي الوالدين على هذا السيروم هذا. شو البنات صافي اختي، هانتوما صافي درتو غير في البلايص اللي عندي فيهم تصبغات، غير شوية راه ما بقاش صافي. ودابا اختي غندوز هذا ديال شاركت معكم هاد الكريمة هذه البنات، ها هي اختي déjà شاركت معكم هذه anti-taches وفي نفس الوقت تجاعيد وفي نفس الوقت مرطبه، كريمة خطيرة هذه، كريمة خطيرة وزوينه. صافي كنديرها في الوجه ديالي كامل، عرفتوا راه كتعطي واحد اللمعة في الوجه. وعرفتوا صابرين عاد تقول لي ماما راه وجهك عاد كيبري، راه فيه واحد ال brillant كتعطي الوجه اللي خطيرة. صافي اختي المهم نرد لي هادي نسدها صافي. كندهن الوجه ديالي، كندهن فوق هذيك هذه مرطبه كيف قلت لكم و anti-taches وفي نفس الوقت التجاعيد البنات المبكرة. راه ملي كندخلوا 30 عام ضروري خاصك ترطبي الوجه ديالك، عرفتوا الوجه راه خاصة دابا. من بعد هانتوما ماسيتها مزيان راه غتبان لكم هذيك اللمعة في الوجه، عرفتوا راه واعرة، عرفتوا مرطبه ما نقولش لكم. هانتوما الغزالات صافي اختي دهنتها في وجهي مزيان. هانتوما البنات عجباني هادو كيخلعوا. صافي اختي نرد هادي، هانتوما هي ديال الكريمة اختي، هانتوما حتى هي نفس الماركة ديال كورف، شنو نديرو ليها الاشهار فابور. اي اختي فابور. صافي نسدها. طبعا هادي راه كنديرها الصباح وعشية، راه شاركت معاكم كنديرها في الصباح، كنديرها تحت من الكريمة، عاد كندير الكريمة ديال الشمس، كنديرها هي عاد ندير كريمة الشمس. وفي الصباح البنات دابا مع عندنا حنا الحال بارد، ما كنغسلش الصباح في الصابون، الوجه ديالي ما كنغسلوش بالصابون صراحة، كنغسلو غير بالماء مزيان وندير عليه الكريمات. هادشي اللي كاين البنات، لان ما كاينش شي، المهم ما كاينش شي بارد، ما كاينش شي شمس اللي غتحرق لك وجهك ولا الكريمات اللي كديري. يلا اختي خليتكم على خير، يلا سيروا اختي سيروا، خليني نمشي. الناس فيا الناس الله اختي، خرجت ونهار كامل جري عليك. يلا اختي.